حاصر حصارك، لا مفر. سقطت ذراعك فالتقطها واضرب عدوك، لا مفر. وسقطت قربك فالتقطني واضرب عدوك بي، فأنت الآن حر، حر وحر. حاصر حصارك لا مفر. سقطت ذراعك فالتقطها واضرب عدوك، لا مفر. وسقطت قربك فالتقطني واضرب عدوك بي، فأنت الآن حر، حر وحر. قتلاك أو جرحاك فيك ذخيرة، فاضرب عدوك، لا مفر. أشلاؤنا أسماؤنا. حاصر حصارك بالجنون وبالجنون وبالجنون. ذهب الذين تحبهم، ذهبوا، فإما أن تكون أو لا تكون. سقط القناع عن القناع، سقط القناع ولا أحد إلاك في هذا المدى المفتوح للنسيان والأعداء. فاجعل كل متراس بلد، لا لا أحد. سقط القناع. عرب أطاعوا رومهم، عرب وباعوا روحهم، عرب وضاعوا. سقط القناع. حاصر حصارك بالجنون وبالجنون وبالجنون. ذهب الذين تحبهم، ذهبوا، فإما أن تكون أو لا تكون. صبرا فتاة نائمة، رحل الرجال إلى الرحيل، والحرب نامت ليلتين صغيرتين، وقدمت بيروت طاعتها وصارت عاصمة. ليل طويل يرصد الأحلام في صبرا وصبرا نائمة، صبرا بقايا الكف في جسد قتيل، ودعت فرسانها وزمانها واستسلمت للنوم من تعب ومن عرب رموها خلفهم. صبرا وما ينسى الجنود الراحلون من الجليل، لا تشتري وتبيع إلا صمتها من أجل ورد للضفيرة. صبرا تغني نصفها المفقود بين البحر والحرب الأخيرة، لما ترحلون وتتركون نساءكم في بطن ليل من حديد؟ لما ترحلون وتعلقون مساءكم فوق المخيم والنشيد؟ صبرا تغطي صدرها العاري بأغنية الوداع، وتعد كفيها وتخطئ حين لا تجد الذراع. كم مرة ستسافرون؟ وإلى متى ستسافرون؟ ولأي حلم؟ وإذا رجعتم ذات يوم فلأي منفى ترجعون؟ لأي منفى ترجعون؟ صبرا تمزق صدرها المكشوف، كم مرة تتفتح الزهرة؟ كم مرة ستسافر الثورة؟ صبرا تخاف، صبرا تخاف الليل، تسنده لركبتها، تغطيه بكحل عيونها، تبكي لتلهيه. رحلوا وما قالوا شيئا عن العودة، عادوا وما عادوا لبداية الرحلة، والعمر أولاد هربوا من القبلة. لا ليس لي منفى لأقول لي وطن. صبرا تنام وخنجر الفاشي يصحو، صبرا تنادي من تنادي؟ كل هذا الليل لي والليل ملح. يقطع الفاشي ثدييها، يقل الليل،
يرقص حول خنجره ويلعقه، يغني لانتصار الأرز موالا، ويمحو في هدوء لحمها عن عظمها، ويمدد الأعضاء فوق الطاولة، ويواصل الفاشي رقصته ويضحك للعيون المائلة ويجن من فرح. فصبرا لم تعد جسدا، يركبها كما شاءت غرائزه وتصنعها مشيئته، ويسرق خاتما من لحمها ويعود من دمها إلى مرآته، ويكون بحر ويكون بر ويكون غيم ويكون دم ويكون ليل ويكون قتل ويكون سبت وتكون صبرا. صبرا تقاطع شارعين على جسد، صبرا نزول الروح في حجر، وصبرا لا أحد، صبرا هوية عصرنا حتى الأبد. أيها المارون بين الكلمات العابرة، كدسوا أوهامكم في حفرة وانصرفوا، وأعيدوا عقرب الوقت إلى شرعية العجل المقدس، أو إلى توقيت موسيقى المسدس. فلنا ما ليس يرضيكم هنا فانصرفوا، ولنا ما ليس فيكم، وطن ينزف شعبا ينزف وطنا يصلح للنسيان أو للذاكرة. أيها المارون بين الكلمات العابرة، أنا أن تنصرفوا وتقيموا أينما شئتم، ولكن لا تقيموا بيننا. أنا أن تنصرفوا وتموتوا أينما شئتم، ولكن لا تموتوا بيننا. فلنا في أرضنا ما نعمل، ولنا الماضي هنا، ولنا صوت الحياة الأول، ولنا الحاضر والحاضر والمستقبل، ولنا الدنيا هنا والآخرة. فاخرجوا من أرضنا، من برنا، من بحرنا، من قمحنا، من ملحنا، من جرحنا، من كل شيء، واخرجوا من مفردات الذاكرة أيها المارون بين الكلمات العابرة. أنا أحمد العربي فليأت الحصار، جسدي هو الأسوار فليأت الحصار، وأنا أحاصركم أحاصركم، وصدري باب كل الناس فليأت الحصار. لم تأتي أغنيتي لترسم أحمد الكحلي في الخندق، الذكريات وراء ظهري وهو يوم الشمس والزنبق. يا أيها الولد الموزع بين نافذتين، لا تتبادلان رسائلي، قاوم إن تشابه للرمال وأنت للأزرق. وأعد أضلاعي فيهرب من يدي بردا، وتتركني ضفاف النيل مبتعدا، وأبحث عن حدود أصابعي فأرى العواصم كلها زبدا. وأحمد يفرق الساعات في الخندق. لم تأتي أغنيتي لترسم أحمد المحروق بالأزرق، هو أحمد الكوني في هذا الصفيح الضيق المتمزق الحالم، وهو الرصاص البرتقالي البنفسجة الرصاصية، وهو اندلاع ظهيرة حاسم في يوم حرية. يا أيها الولد المكرس للندى، قاوم. يا أيها البلد المسدس في دمي، قاوم. الآن أكمل فيك أغنيتي وأذهب في حصارك، والآن أكمل فيك أسئلتي وأولد من غبارك. فاذهب إلى قلبي تجد شعبي شعوبا في انفجارك.